انا كنحكي لكاع خوتي المغاربه، كنعاود لكم اللي كان، وكنتمنى من الصوت ديالي واخا خرج مع الصحافة ولكن باقي حتى حاجة ما دارت. بحال الصوت ديالي بحال ما وصلش للناس الكبار، بحال وصل الناس المسؤولين. انا وليت عايشه مهدده. هاد الناس في الكومنتات مع ديما ما نعرقك. كندوي مع واحد الصحفي جي عندي، كيف وصلتي لهاد المشاكل ديال راجلك، فين وصل بالعك، تخرجوا كيسبوني كلام فاسق. هاد العاهره مابقاش بينها لينا. وانا تبارك الله راه معروفة لا مع جيراني ولا مع الناس، سمعه طيبة، ما عرفتهمش، ما عندي ما علاقة هاد الناس. الحمد لله انا سمعتي زوينة، سمعتي الحمد لله، انا كاع الناس كيعرفوني هنايا. سمعتي ما كاينش اللي يجي يسول عليك ويقول لك سيدي الله يعمرك كدير في الخير، ماشي كندير الشر. تبارك الله انا كتشوفوني عندي 3 جمعيات، كنوقف مع الناس، كنمشي معاهم الكوميساريات، نمشي معاهم السبيطارات. الصبح دابا كيعيطوا لي بحال دابا الضو ما كانش، كنعيط صحاب مالين الضو كيجيو. بحال دابا كان شي وقت شي قادوس مفرقع ولا شي حاجة، كنوض كنعيط ناس مسؤولين، تا هما زعما تا هما كيجيو كيقادوا لي زعما الامور، الله يرحم الوالدين. من الصوت ديالي كيدير، انا ما باغاش انا كنطلب ولا كندير ملفات ولا كندفع العمالة، ماشي ديك. انا باغا غير رحمه الوالدين، باغا دعاوي الخير، انا باغا نشري خدتي مع الله، ما باغاش نوسخ ديال الدنيا. انا كاين ماشي دوك اللي كيعلى بالو كيسمسروا هكا وكان، الحمد لله انا ما كنسمسر في حد، ما كون اللي انا بغيت شي واحد شي مسؤول يجي يسول عليا، يجي يسول البلاصة اللي فيها انايا والجيران والناس. الا قالوا هاد السيدة ما مزياناش، هاد الناس اللي كلامهم الناس اللي عيروني كلامهم على صواب. الحمد لله انا سمعتي زوينة، انا راه جيراني كيحمقوا عليا، ولا الجيران ولا كلشي، لا الرجال ولا العيالات، الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين. هاد الناس انا ما عندي بهم علاقة، هاد الناس عرفتي داروا هادشي، ما بغاونيش انا نبقى نخرج مع الصحافة باش انايا نبرك الارض، وانا ما كنخافش، خوف من الله سبحانه وتعالى. وموت وحده في الدنيا هي اللي كاينه. قال لك واحد المثال، موت على ولادك وعلى بلادك، كان الله الوطن الملك. انا كنطالب الحق ديالي، انا الحق ديالي كنطالبو. انا بغيت السي الحموشي يهضر مع الناس المسؤولين في الدار الحمراء. مشيت باقي ما جاتش، دابا دار معايا اما غدا اما الجمعة. انا ما بغيتش يتسنتوا ليا يصيفطوني، انا بغيت هاد الناس يتجبدوا شكون هما، شكون صيفطهم. نعرف هاد المافيا، واش انسان ما عنده ما يدار، ما اسمع، انسان ما عنده ما يدار كيكتب commentaire يعرف الناس. انا ما جابداهم، ما كنهضر معاهم، ما عندي علاقة، انا كندير في الموضوع ديال راجلي وما دخلهم. اش مشى ليهم هاد الناس؟ السبب ما واصله خويا، ما لاحقة لي، ما مقربة لي، ونوضي عليك الكومونتيرات حشوم وعيب كاع. والحمد لله عارفه راسي كنسوا وثيقة في راسي، ماشي لعبيه ولا لعبيه ولا هذا. انا هكا، انا شي حاجة كنجبد ماشي هذا كندار مع الناس المسؤولين، ما كنحيرش فيهم، كندوي بالحق بالقانون، ما نديرش ما نخافش. عيب عليا كنت كنخطف، وعيب عليا كنت كنصب على عباد الله، وعيب عليا كنت كندير رزق عباد الله. يتبعني القانون. انا كان عندي شي جمعيات قانونيا، كنمشي لحي ما يبدل كنخرج عينيا وكنهضر على الحق، وكنهضر على شي حاجة اللي كاين في هذا الموضوع. ماشي كندير شي حاجة اللي قال لي راسي كنديرها. انا كنجري في الخير وكنقوم في الخير. انا اي حاجة كتوقع في السكينة عندي ولا كيكون شي واحد، ديما كنهود معاهم الكوميساريه، ديما كنهود، ولكن كنهود بوجه احمر، ماشي كنهود كنسمسر ولا كنضرب جيبي. كنخاف الله وكنمشي للسبيطار نفس المشكل، كنمشي معنا كنوقف معاهم وكنجري معاهم، ولكن كنخاف الله حقاش انا عندي ضمير، كنعرف بيني وبين الله. انا والدي ربوني طريقه صالحه، ما نديرش ربة الناس، ما نصرفش على الناس، وكنخرج بوجه مكشوف ولا الجيران كلهم وجاو سولو، لكن الله يعمرها دار في المقاطعة ديالي ولا الجيراني ولا الحوانت، كلشي يقول حتى ما كتخبى. بعدين الوقت ديالها زوينة، والانسان ديالها زوينة. كنت انا خايبة وكنصاب وكندير عباد الله ولا نصب على هذا ولا ندير هذا، انا ما كيعطونيش ثلاث الجمعيات، ماشي كيحاولوا كيعطوك ثلاث الجمعيات، حتى كيديروك التحريات وكيبحثوا عليك وكيديروك بزاف د الحوايج. كيقول لك الجيران لا خطيك عليا نتيا، نهار تخطينا انت هاد البلاصة ساكنة فيها يضربها الخلا. انا كنهضر على كل شيء. علاش باغا ندعوي الخير، وغا عندي مشاكل وعجب واحد الظروف، ولكن كنفكر الناس. وخا عندي مشاكل عندي لكن كنسى المشاكل وكنوض نخدم مع الناس. انا كما كنفيق بكري، كنوجد الفطور، كنبقى نخرج للحفارين، نخرج لهادي، نخرج لهادي، نخرج لهادي، ونخرج لهادي، وكنسى المشاكل ديالي. وكيفاش الانسان ينوض يسبك بالكلام الفاسق؟ وهاد خايب مش كاع كنعرف فين ساكنه، ما يوقع فين ساكنه، مش خايفة منه، وليت خايفة منه. عرفوا شكون هو، يطبقوا لي شي motif ولا يديروا لي شي قالب، قيس الجمعية يقدر يصيفطوا لك، يديروا كان النص والاحتيال، يقدروا الناس ما فيهمش الثقه. والحمد لله انا سمعتي زوينه، والحمد لله راه بهذا الوقت الباطل يصبا، بهذا الوقت اي حاجة يحطوها على كد الناس. انا وليت خايفة على راسي. انا كنطلب من سيدنا الله يطول لنا عمره، لا يخطي لينا، كما كان سيدنا والله يجي خوتي حتى الديور ياكلونا، لا خطينا مخزن. والله يطول عمر سيدنا، كما كان سيدنا الله يطول عمره، الله يشافيه ولا يخطي علينا المخزن. كما كان جات بكم جاو حتى هنا وشتيروا فيا ومشاو. دابا الشكاية مشيت البارح في الدار الحمراء، ياك سولت عليها، داروا معايا اما غدا اما الجمعة باش تجيو من المحكمة. قلت ما خصنيش نسكت عليه، قال واش خايف على راسي، واش خايف نتهدد، واش نوقف مع الناس خايف نهضر جنابي، انا لا يوقف لي واش نخاف منه. من حق شحال ماشي هذيك كنت باش نديرها، خايف على ولادي، خايف على راسي، بزاف الحوايج. ما كاين السيبه في البلاد، ما كاين السيبه وكاين القانون. رسالتي كلام اخير، انا بغيت الناس المسؤولين يدخلوا لي في هذا الموضوع. بغيت الناس مسؤولين، وكنطلب من سيدنا الله يطول لي عمره لا يخطيه يتدخل لي في هذا الموضوع. وكنطلب من الحموشي الله يرحم لي الوالدين، الله يجازيه بخير، هذا ما تحب الناس المسؤولين تحب الدار الحمراء، يعرفوا لي هاد المافيا، يعرفوا لي هاد العصابة شكون هما.